السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا هو الفيديو الثاني عندنا في ال formation اللي غادي نخدموه على ال Word، وغادي نتعرفوا ان شاء الله على مجموعة من الامور ونحاولوا نحيدوا اي اشكال اللي كان في ال Word، او لا حتى الناس اللي ما فايتش ليهم كانوا كيعرفوا انهم كيفاش يخدموا بال Word ويقادوا يعني les rapports ديالهم او لا اي حاجة باغيين يخدموها في ال Word. Donc نبداو. اول حاجة قبل ما نبداو يعني نشرحوا الامور اللي متعلقين بال Word، غنمشيو غنغيروا واحد الحاجة في les options ديال ال Word. كنمشيو لهنايا، كنمشيو ل fichier، après options، من بعد كنجيو l'enregistrement. هاد القضية هادي بسيطة وعندها واحد الاهمية كبيرة. فاش كت installer l'Office ديالك فال Word، كيكون هنايا كتكون 15 دقيقه. هاد 15 دقيقه، 15 15 minutes، كتعني انك كل ما خدمتي في ال Word، يعني بقيتي كتكتب ولا كتقاد شي حاجة في ال Word، كل ما دازت 15 دقيقة كيدير l'enregistrement لدوك الامور اللي قديتي. ممكن تزيدها، يعني تزيد هاد المدة هادي، لكن احسن حاجة هي تغيرها تولي تكون دقيقه. علاش؟ لانه يعني حتى الا تقطع عليك الضوء ولا طرا شي مشكل في ال PC، اقل حاجة ممكن تمشي لك هي داكشي اللي خدمتي فيه في اخر دقيقه، او لا minimum يقدر يمشي لك اخر ما خدمتي في بضع الثواني. يعني هاد الحاجة هادي مهمة بزاف. ونديرو هنايا OK، صافي. دابا اي حاجة خدمناها غادي تبقى عندنا في ال Word، غيبقى يدير l'enregistrement automatique، كل دقيقة غادي يدير l'enregistrement. ثاني حاجة نحاولوا نحددوها، يعني باقي ما بديناش دابا ما نشرحوا والو، هادو غير des petits réglages اللي غادي نقادو. غنجيو ل création ونمشيو لهنايا couleur de la page، ونحاولوا اننا نحيدوا هذا الابيض هذا، حيت كما قلت لكم كيأثر على العين. نحاولوا نديروا واحد ال couleur اللي هو gris شي شويه، يعني ينقص علينا ديك الدرجة ديال البيوضيه، يعني نخدموا هكا احسن باش تبقى العين مرتاحة. نرجعوا، يعني بالنسبة فاش كتفتح ال Word كيكون عندك على هذا الشكل. اول حاجة كتلقى l'accueil، insertion، création، وكل وحده فيها مجموعة من الادوات اللي غادي نخدموا بهم. لكن عامة او الاغلبية ديال الادوات اللي كنحتاجو في ال Word هما هادو اللي متواجدين في l'accueil. غادي نحاولوا اننا نتطرقوا لكل وحده فيهم ونحاولوا نشرحوهم. اذا بالنسبة للادوات باش كنخدموا هما هادو كيكون عندنا هنايا. بالنسبة كيكون عندنا بعض المعلومات هنايا لتحت. هنايا كيحدد لك شنو هي la page فاش انت خدام. يعني دابا حنايا باقين في la page الاولانية ها هي، وعندنا واحد la page، page 1 sur 1. كيحدد لك شنو هو la ligne فاش كاين هنايا la ligne الاولاني، وكيعطيك هنايا شحال من كلمة عندك في ال Word. غنشوفوا ملي غنكتبوا واحد ال texte انه غيتغير هذا العدد هذا، و la langue باش خدام في ال Word. هادو نخليوهم من بعد. هنايا كيكون عندك ال zoom، انه من هنايا ممكن تنقص، يعني كتشوف انه كيتغير الحجم ديال ال page ديالنا، او لا كتزيدو من هنايا. Après عندنا هاد la règle اللي هي مهمة بزاف وغادي نشوفوا شنو هو الدور ديالها. عندنا هاد la règle اللي الفوق وعندنا la règle اللي كاينه في الجنب. اول حاجة يعني نحاولوا نكتبوا واحد، نديرو formation Word بحال هكا، يعني كتكتب اي حاجة في ال Word. من الى باغي مثلا تغير الحجم ديال الكتبة، كت sélectionner la phrase ديالك وكتجي لهنايا من هاد البلاصة هادي كتغير الحجم ديال الكتبة على حسب يعني الحجم اللي انت باغي. هنا عندك ال maximum هو 72، لكن في حاله ما الا باغي مثلا شي كلمة مثلا formation باغي تزيدها اكثر من 72، كتجي لهنايا كت sélectionner 72 بحال هكا ودير مثلا نديرو 90 وكدير entrée. اذا كتغير مزيان. بالنسبة نحاولوا نقصوا شوية الحجم ديالها. ترجع عندنا 48. بالنسبة الى باغيين نغيروا النوع ديال الكتبه، ما عجبتناش مثلا هذا النوع ديال الكتبه، وكل ما غنديروا la sélection la phrase او لا الكلمة هنايا كيتحدد لينا شنو هو النوع ديال الخط باش حنا خدامين. وفاش كنجيو لهاد ال flèche الصغيور هنايا، هنا عندك مجموعة من الخطوط اللي ممكن انك تغيرو. كل ما يعني حطينا la souris على واحد الخط الا كيتغير عندنا هنايا، يعني وكتبقى تختار اشنا هو الخط اللي عجبك او لا اللي مناسب ال document ديالك. يعني كاينين هنا المئات ديال الخطوط، وكاينين طرق غادي نشوفوهم ان شاء الله. يعني الا باغي تزيد مثلا بحال الخطوط العربية او لا بعض الخطوط اللي كتكون عندهم واحد الميزه، يعني عندهم واحد الجمالية وما كيكونوش هنايا. غنشوفوا في الدروس ان شاء الله كيفاش نزيدوهم. يعني من هنايا كنغيروا الخط، نختاروا مثلا هذا الخط هذا نخليوه هكا. يعني هذا شفنا دابا هنايا كنغيروا الخط وهنايا كنغيروا الحجم. وبالنسبة الى باغي نسيليكسيونيو كلمة وحده مثلا بحال هكا، اما كتجي la fin ديال الكتبة كتسيليكسيوني هكا ب la souris، او لا من الاول ديالها، او لا فقط كتضغط deux fois يعني بحال هكا وكتسيليكسيونا الكلمة اللي انت باغي. مثلا بغينا بالنسبة لهاد هادي كبيرة، الدور ديالها انها كتزيد الحجم ديال الكتبة، يعني بلا ما نزيدوها من هنايا كتبقى تزيد تتشوف الحجم اللي انت باغي. والعكس ديالها هنايا هاد a صغيرة يعني كتنقص الحجم ديال الكتبة. بالنسبة لهادو هاد الايقونات هادو les icônes غنشوفوهم وحده بوحده. بالنسبة الاولانية يعني فاش كتبغي تخدم بشي وحده لازم انك تسيليكسيوني الكلمة او الجملة اللي باغي تخدم عليها باش هكا يعرف ال Word اشنو البلاصة اللي باغي دير عليها واحد التغيير. هنايا كتسمى gras، يعني الدور ديالها هذه هي كتغلظ، يعني كتولي الكتبة غليظة. بالنسبة للثانيه italique، هنا كتخلي الكتبة انها تكون مايلة، يعني بهذا الشكل هذا. فاش كنغير يعني الكتبة كتولي مايلة. وبالنسبة لهذه يعني كدير واحد la ligne تحت الكلمة، يعني بهذا الشكل هذا. وممكن نختار يعني عاطيني مجموعة ديال الخطوط بحال هنا، يعني جوج ديال الخطوط، خط واحد، خط متقطع. وممكن انني نغير اللون ديال داك الخط، يعني باغية مثلا بالاحمر او لا هكا ولا بالصفر، يعني كنغيرو على حسب الشكل اللي انا باغي، يعني بهكا. نحاولوا نحيدوهم، يعني حيدناهم نخليوها en gras. بالنسبة لهادو غادي ناخذ عليهم مثلا ان شاء الله فاش كنحتاجوهم فاش كنكتبوا شي معادلة. بالنسبة لهادي فهادي الدور ديالها انها كتعطينا واحد l'effet. نحاول انني نهبط هاد الكتبة هادي باش تبقى تبان بحال ما هكا، ندير ليها سيليكسيونيها. يعني هنايا كاينين مجموعة ديال les effets، هادو كنخدموا بهم بحال باش كنبغيو نديرو بحال في العنوان فاش كنخدموا بهم بزاف، يعني العنوان يكون واحد العنوان اللي هو زويون مثلا بحال هاد الشكل هذا. يعني كتختار ولا كتجي لهنا، كتجي لهنايا وكتحاول تختار، غادي تحاول تشوفهم وتشوف اللي يعجبك وتطبقو وتخدم به. يعني هذا هو الدور ديال هادي. بالنسبة لهاد الايقونه هنايا فالدور ديالها انه يعني كدير الكل على حسب ال couleur، كتشونجي لينا يعني ال couleur اللي تحت الكلمة، يعني بحال قلنا الخلفية ديال هاد الكتبة هادي ما كتغيرش لينا ال couleur ديال الكتبة ولكن الخلفية ديالها. لاحظوا بحال هكا، عفوا نعاود نسيليكسيوني بحال هكا، يعني بحال فاش كتبغي تكتب واحد العنوان ويكون عنده واحد اللون اللي متميز. مثلا درتي واحد اللون بحال هكا، après باغي تحيدو غتجي لهنايا ودير aucune couleur وبهكا كيتحيد. après عندنا مثلا باغيين formation نكتبوها بواحد اللون واحد اخر، كنجيو لهنايا فمن هنا كنغيرو ال couleur ديال الكتبة. من هنايا كنتحكموا في ال couleur ديال الكتبة، سواء من هاد الالوان هادو او لا من هنايا او لا autre couleur. بهكا كنحاولوا اننا نختاروا اللون اللي باغيين، يعني هنايا standard او لا personnalisé، وكنحددوا من خلال هاد البلاصة هادي ممكن نحددوا ال couleur اللي حنا باغيين، وعلى حسب الدرجات ديال اللون. يعني الا لاحظتوا انني مثلا نحط على الصفر هنايا، فاش كنجي لهنا كنغير الدرجة ديالو، راه كنلاحظ على انه الدرجة ديال الصفر كتغير عندي هنايا. يعني بهكا هادو هما الطرق باش ممكن انني نغير ال couleur ديال الكلمة او لا ديال الجملة. بالنسبة لهاد الادوات هادو فهما مهمين بزاف، نحاولوا نخدموا وحده بوحده، نحاولوا يعني باش يبانوا لينا اكثر. نرجع هادي للفوق، يعني supprimer داك l'espace اللي كنت درت من قبل. بالنسبة الاولانية يعني فاش كنقرب la souris وكنحطها فوقها، يعني كتكتب ليا اشنا هو الدور ديالها، aligner à gauche، يعني كتبدا عندك الكتبة من اليسار وكتبقى غادية لجهة اليمين. وكنلاحظوا على انه جهة اليسار كاملو كيكون مقاد، ودوك يعني بحال قلتي الحواف اولا الكماله ديال الجمل كتكون على اليسار. بالنسبة للثانيه، الى sélectionnينا هاد جوج الكلمات formation Word، غادي تجيبهم لينا للوسط، يعني غتلاحظوا على انه حركاتهم لينا من هنا ولاو جاو الوسط. بالنسبة للثالثه يعني العكس ديال الاولى، يعني كتلقى الجمل، نحاول انني نكتب واحد paragraphe بحال ما هكا، نحاول نزيدو la taille ديالها باش تبان لينا اكثر، نغيرو في نوع الكتبة ديالها، يعني غنديرو ليها la sélection بحال ما هكا. يعني فاش كن cliquيو على هادي، يعني كتلاحظوا على انه الكتبة هنايا كلها مقاده، وبالنسبة يعني مقاده من اليسار، اما بالنسبة للجهة ديال اليمين فهي ما مقاداش، يعني كل جملة و يعني والبلاصه فاش كملات، وكنرجعوا للسطر. بالنسبة للثانيه فهنايا الكتبة كتجيبها لينا الوسط ديال الورقة ديالنا، يعني جميع الجمل جبتهم لينا الوسط. بالنسبة للثالثه كنلاحظوا على انه باديه الكتبة من هنايا، ولكن مقاده عندنا من هاد الجهة هادي، يعني من الجهة اليمنية، اما بالنسبة لليسار لا. وإلا بغينا نقادوها من الجهة ديال اليمين ومن الجهة ديال اليسار، كنجيو لهنايا لهاد الرابعة هادي وكن cliquيو هنايا justifier، كنلاحظوا على انه ال Word قاد لينا الكتبة من الجهة ديال اليسار ومن الجهة ديال اليمين. اذا بهكا كنحاولوا اننا نقادو واحد ال texte بالطريقة اللي حنا باغيين ونعطيوها واحد الجمالية اللي حنا باغيين. بالنسبة لهاد الايقونه هذه، الدور ديالها انها كتعطينا l'espace. الا لاحظتوا انه ما بين الخط الاول والخط الثاني كاين هاد l'espace هذا، هاد المسافة هذه، باش ما كن changer من هنايا كنلاحظ على انه كيتزاد داك l'espace، يعني هذا هو الدور ديالها بحال ما هكا. يعني في الاغلبية فاش كنخدموا بال Word، يعني الاغلبية ديال الخدمة ديالنا كتكون انطلاقا من هاد الادوات اللي عندنا هنايا. بالنسبة يعني هادو شفناهم، هادي كتغير ال couleur، يعني تقريبا بحال هادي. نحاولوا نشوفوا شنو الدور ديالها، يعني كتعطينا يعني كنتحكموا في اللون ديال الخلفية ديال الكتبة بحال ما هكا، يعني كنختاروا واحد اللون اللي حنا باغيين. après عندنا هنايا les puces، هذا الدور ديالهم. مثلا نحاول نقسم هنايا les phrases باش يبان ليا بالضبط شنو كنديرو بحال ما هكا. entrée، يعني الجملة الاولى الثانية الثالثه. هنايا غادي نجي وباغي مثلا ندير واحد العلامة من هاد العلامات هادو، يعني سواء هكا، ونجي مثلا la phrase الثانية ندير عليها واحد العلامة اخرى بحال. بحال ما هكا. والجملة الثالثة مثلا نختار واحد النوع اخر، يعني كنختار من هنايا، كنجي نحاول انني ما نزربش بزاف. هنايا كندير définir une puce، وهنايا les symboles، وكنبقى نختار يعني ال symbole اللي انا باغي، يعني الرمز اللي انا باغي نختارو. مثلا بحال هاد اليد هكا، OK، وندير OK. هي هاد اليد هادي جات لهنايا، يعني بهكا يعني من هنايا مناش كنجيب هاد الادوات هادو. Après نحاول نمسح هادو. Après هنايا بحال فاش كنبغي نستعمل مثلا هذا هو مثلا العنوان الاولاني، ندير اولا كبيرة كما كنقولوا كبيرة بحال هكا. هنايا مثلا ندير ثانيا كبيرة، كنعاود نكليكي عليها. اولا هنايا مثلا نبغي نستعمل، الا باغي نخدم مثلا بحال هكا 1 2 3، اولا 1 ومن بعد منه يعني كاين قوس، اولا A B C minuscule من بعد منهم قوس، يعني بهكا كنتحكم. من بعد يعني مثلا هادي هنايا مثلا في هاد la phrase هادي ما باغيهاش تكون ثانيا كبيرة، مثلا باغيها 4 مثلا. كيفاش كنتحكم فيها؟ كنجي لهنايا définir la valeur de numérotation، كنكليك عليها هنايا، ومن هنا كندير القيمة اللي انا باغي، يعني بهكا كنتحكم يعني في هذا العدد هذا. يعني هذه مهمة، انه احيانا كنوصل لواحد ال page وكنبي نكتب يعني القيمة ديال هادي نشونجيها، احيانا كيعطيني كيبقى عندي في 1 وباغي نشونجيها لواحد القيمة معينة، فكنجي كندير définir la valeur، ومن هنايا كنحاول انني نشونجي على حسب ديك القيمة اللي انا باغي. وبالنسبة هنايا فاش كنبغي احيانا كنبغي نكتبهم يعني بواحد اللون اللي هو متميز، فكنجي ب la souris الفوق ديك الكتبة كنكليك عليها بحال هكا حتى كتبان ليا يعني دار ليها la sélection. Après كنجي لهنايا وكنغير ليها ال couleur بحال هكا، وممكن نديرها en gras اولا نزيد في الحجم ديالها باش تكون باينة بحال ما هكا. نغير مثلا هادي، كنجي نكليكي deux fois عليها، نغير الحجم ديالها وندير واحد ال couleur معين. اذا هادو بعض الادوات والاساسيات باش كنخدمو في ال Word. يعني هادو يعني هذا كان فيديو تقديمي على الادوات باش كنخدمو بزاف يعني في ال Word. نحاول انني ما نطولش في les vidéos. الفيديو الثاني ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش كنخدموا ب la règle، لانه الدور ديالها كبير بزاف وكينفعنا في ال Word وكتحل لنا مجموعة ديال المشاكل. الا كان عندكم اي سؤال خليوه ليا في les commentaires ونجاوبكم عليه ان شاء الله. شكرا لكم.